بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زوق بالمفروشات خاوتنا متواجدين في بوعروة في لندريولي، عندنا زوج محلات معروفين غنيين عن التعريف. اليوم خاوتنا دخلت سلعة عرايس، سلعة عرايس قوة، ربي يبارك، بإذن الرحمن تعجبكم سلعتنا خاوتنا. بسم الله على بركة الله. اليوم دخلت سلعة top قوة بالعرايس، ربي يهني كل عروسة وعريس إن شاء الله. بسم الله على بركة الله. كاين هذا خاوتنا couvre-lit، قدا فين pièces؟ هذا 4 pièces، 4 pièces. السومه قدا تاعو درنا الوسامه 450، 450 فقط خاوتنا. هذا جديد يسخف، profitez منه. 450 سلعه وسومه. les couleurs ها هذه كاينه في ال grenat، كاينه ال rose تاعو شابه، ربي يبارك، اسامة شابه شابه، روعه. وكاينه هذه في ال blanc ثاني، blanc cassé وقوه، ربي يبارك. السومه نعاودوا لهم السومه قداه؟ السومه 450، 450 4 pièces خاوتنا. مرحبا بالجميع. هاو tissu روعه، هايل هايل هايل. partagez لنا في ال live، طلعوا لنا ال live خاوتنا. زيد واش كاين اسامة؟ دخل هذا، دخل هذا روعه، هذاك شغل جاي الكروشي تاع الدونتيل، هذا هايل، ربي يبارك. هذا drap lit، هذا ال drap lit السومه تاعو قدا و les pièces قدا فيه؟ 380 4 380 4 pièces. profitez منه خاوتنا، هذه السومه عند عمكم الزغبي روعه. plaid و drap وزوج مخاض روعه، فيه les couleurs خاوتنا، ارواحوا خيروا، مرحبا بالجميع. او فيه ال gris، فيه واش كاين ثاني؟ فيه كاين ال beige وال beige، ال rose وال beige، فيه trois couleurs، روعه خاوتنا. من طلعوا لنا ال live، الله يحفظ لكم الوالدة. شوف زيد كاين هذا الموديل، روعه، هذا دخل جديد، هذا روعه دخل جديد ثاني كيما راه في الفوتو على ما يبدو لي. سخف ربي يبارك. كاين فيه ال rose، فيه هذه البيج، فيه كاين ال gris، روعه خاوتنا. partagez لنا هذا الفيديو ال maximum. هاو كاين ال blanc cassé، قد السومه تاعو؟ ما فكرنا لهمش السومه قدام. 420 فقط خاوتنا. partagez لنا ال live، 4 pièces، قوة قوة قوة. زيد هذا قد درنا له السومه؟ هذا سخف ربي يبارك في القطيفه. او السلعة ربي يبارك عند عمكم الزغبي. partagez لنا ال live، الله يحفظكم خاوتنا. في ال moucheté هذا زيدنا على les couleurs واش فيه والسومه دار 420 4 pièces خاوتنا، 420 فقط عند عمك الزغبي. سلعه لوكس مارسي، هاي في ال rose، روعه روعه روعه. profitez العرايس، profitez، ربي يهنيهم ان شاء الله. و dédicace للعمال تاعنا راهم يتعبوا ويهبطوا في السلعة. فيه ال grenat ثاني خاوتنا، هذا هما فيه trois couleurs، فيه trois couleurs. زيد كاين drap هذا خاوتنا تاع deux places tissu، ربي يبارك. السومه 130 خاوتنا، 4 pièces. هذا drap وزوج مخاد هكذاك، drap وزوج مخاد، فيه les couleurs، رواحو خيروا. هاو تاع الورده تاع في ال gris يسخف ربي يبارك. هاي la housse تاعو متر 60 متر 60، ربي يبارك. هذا يلبس، وهذا ال drap الفوقاني تاعو رطب، الله يبارك، رطب ربي يبارك. شوف ال tissu تاعو حنين يسخف. partagez لنا ال live خاوتنا. ها les couleurs، ارواحو خيرو، كاين بزاف السلعة راهي متوفرة عند عمك الزغبي، قوة. شو les couleurs، ارواحو خيرو، على بالي تعجبكم سلعتنا خاوتنا. ارواحوا مرحبا بكم عند عمكم الزغبي، ما تخصكم حتى حاجة باذن الرحمن. طلعوا لنا ال live، قوة ربي يبارك. هيا زيد زيدوا نعتوا لهم من لهنا. هذا couvre-lit هذا، هذه خرجه، هذه شتي خرجه كيما راهي في la photo، كيما راهي في la photo خاوتنا. ها كيف جاية في la photo، 4 pièces، زوج مخاد، couvre-lit زوج مخاد و carré خاوتنا. partagez برك ال live، الله يحفظ لكم الوالدة. les couleurs كاينه في cappuccino، blanc cassé، كاين les couleurs خاوتنا. profitez العرايس، profitez، ربي يهنيكم. السومه تاعو 550، سلعه وسومه، ربي يبارك. سخف ربي يبارك. القريب هذه تباع باذن الرحمن خاوتنا. طلعوا لنا ال live، هذه في ال rose ثاني روعه ربي يبارك. نادي dédicace للعمال تاعنا، العمال راهم قايمين ربي يبارك. هذا top، هذا روعه، 6 pièces خاوتنا. ثاني فيه ال rose وفيه هذيك رايحة باش في ال marron. هذه السومه تاعو قداه؟ 580، 580. قداه فيه pièces هذا اسامة؟ 6 pièces. شو ال gris تاعو تدي العقل الذي خاوتنا، تدي العقل. ما دار عليه live نجيب، ماشي نزلنا عاودناه خاوتنا باه نذكروكم بالسلعه اللي عندنا. هذا الموديل هذا في القطيفه، هذا في القطيفه الموديل هذا يسخف ربي يبارك. les couleurs وشي وقيلا فيه ال crème وال rose برك في القطيفه. هذا دار 600,000 خاوتنا. قد فيه pièces هذا؟ فيه 4 pièces madame.